السلام عليكم. اليوم راح نهضروا على لي زوبسيون اللي كاينين في الميكوم تيست، في الميكوم ماناجر، في المنيو كاشي تاع الميديا ناف. دونك نشوفوا مع بعض كل اوبسيون كيفاش نقراوها واش دير، ومن بعد في هنيك الفيديوهات اللي راهم جايين نديرو كل خطره نديرو اوبسيون واحده كيفاش ناكتيفوها ولا نديزاكتيفوها. دونك كيما درت لكم الفيديو اللي فات كيفاش ندخلوا في الميكوم. دونك انا عندي لا فيرسيون 9.1.3 ميديا ناف ايفوليسيون. دونك هنايا نروح ريغلاج، نروح للسيستم، نهبط لتحت ندير فيرسيون سيستم. فوالا عندي دوك لي 5 توش، وحده في الكوان الفوق، وحده في الكوان التحت، وحده في الكوان الفوق والوسط، والخامسه لتحت. دونك يجيني الكود هذا. دونك هنا عندي اللي ما يعرفش لي كود يروح للفيديو تاعي الاول، انا نعطيكم كاع لي كود تاع كاع لي فيرسيون. عندي 9.1.3 نديرو 23 83، ندير اوكي، سوبريميه، ندير 37 48 وندير اوكي. قال لي مود باس نون فاليد، نعاود. فوالا 23 83 اوكي. ساعات يدير كيما هكا، ميم الكود صحيح بصح يقول لك مود باس ان فاليد. اوكي فوالا، هاني الميكوم تيست هاني دخلت فيه. هذا هو الميكوم تيست. دونك فيه 6 لين، 6 سطر، 1 2 3 4 5 6 7 8 تاع لي لين. دونك كل لين فيها بليزيور بوطون، شاك بوطون وعندها الخدمه تاعها ولا فونكسيوناليتي تاعها. فوالا كاين جماعه، كاين كلكو بوطون اللي ما سي با لا بين باش تخربوا فيهم. نو با توشي، ما توشوهمش. دونك نبداو من السطر التحتاني هذا الاول من اليسرى لليمنى. دونك هذه عندي هنايا الراد هذه لونتين راديو. دونك هنايا راد ا، يا اما نديرها اونت بارونتيز، يا اما نديرها ا ولا نديرها بي. دونك هذه هنايا يا اما زعما ديرها اكتيف ولا ديرها باسيف ولا ديزاكتيف، اكتيف ولا ديزاكتيف. لونتين تاع الراديو هذه الاولى. ام دبليو ال دبليو هذه لي بوند تاع لا راديو. ام دبليو و ال دبليو اون تبغى ديرهم اوف ولا اون. فوالا يعني نديرهم هنايا اون. دونك عندي سبيد، هذه سبيد لا فيتاس هذه راهي اون هنايا. دونك هنايا ما عندناش معلومه عليها. هذه الاو كال هذه يسموها ايمرجنسي كولينغ، دونك ابل ديميرجونس. فوالا هذه تاع الاس او اس. دونك حنايا بون ما تخدمش عندنا، نديرها اوف، ما تخدمش عندنا باسكو لازم لها الموديل جي اس ام ماشي مانستالي في اليوكات. ميك هذا سي لو ميكروفون، لي ميكروفون تاع الميديا ناف اللي جاي الفوق في البلافوني. دونك هنايا تقدر تاكتيفي ديزاكتيفيه. اون نديرها اون. من بعد عندي اس دبليو ار سي. دونك هذه لا كوموند او فولون. دونك فيها 4 تاع لي تيب، حنا تاعنا تيب 2، كاين من التيب 1 حتى لتيب 4. تيب 2 باسكو كاين الفولون لي ادروات، كاين الفولون لي اغوش، وكاين لا كوموند كلها كيفاش ثانيك، كاين لي مدوره كاين لي كاري. دونك حنايا التيب تاعنا سي 2. عندها البوطون هذه داب ا. دونك داب ا هذا هذه غير في الرونو، هذه ما كاش في الداسيا. هذه نقدروا نديروها ا اكتيف ولا بي باسيف. دونك انا باسيف نديزاكتيفيها باسكو ما فيهاش الديجيتال اوديو برودكاستينغ، يعني الراديو ديجيتال ما عندناش حنايا. داب هذه ديجيتال تاني غير كيف الديجيتال. الراديو هذه غير في الرونو تاني ما كاش حنا عندنا في الجزائر اوف. ار في سي هذه رير فيو كاميرا، ار في سي كاميرا دو ريكول. دونك هنا الكاميرا دو ريكول، هنايا وين ناكتيفو الكاميرا دو ريكول. بزاف اللي يحوسوا ياكتيفي الكاميرا دو ريكول من يسطالي وحده في البارشو كارير. دونك هنايا تاكتيفي، هنا تسيبها هنايا تبقى اوف. دونك ديرها دروك فيها ديرها ار في سي ولا ام في سي. ار في سي رير فيو كاميرا يعني لاريير، و ام في سي ملتي فيو كاميرا يعني تقدر دير 2 3 4 حتى 4 تاع الكاميرا في الكليوكات. بون جي بي اس. دونك هنايا تاكتيفي ديزاكتيفي لو جي بي اس، هذه باينه. سبيكر هذه اس بي كا ار سبيكر هذه. دونك ار سي رير الرواله تاع البيبان، الرواله هذه سبيكر تاكتيفيهم، كاين يجيو ديزاكتيفي يخدموا غير قدامهم ما يخدموش الرواله، تاكتيفيهم هنا اون اوف عندك هنايا.
هادي تي دبليو ار هادو لي تويتر. فوالا عندنا لي تويتر افون لي تويتر اريير. هادي اف فرونت افون و ار رير اريير، في زوج اكتيفيهم اون. عندنا البي تي تي هادي اسمها بوش تو تولك. بوش تو تولك فوالا. appuyer pour parler ولا pour parler. دونك هادي سي لا كوموند فوكال اللي جايه في الفولون، البوطونه هذيك اللي تاع الكوموند فوكال. فوالا اون هاهي لا واير. فوالا عندني 4 دبليو في دي هذه راهي في الاوف. حنا كليوكات ما عندناش ماهيش تو تيران، ماهيش اس يو في. دونك هذه سيتادين ولا برلين سيتادين بليتو. دونك هنايا هذه في الدستور في الكوليوس في الكاجار، دونك في الاس يو في هادو. دونك هنا كي تاكتيفيها يخرج لك منيو جديد في ال في ال في الميديا ناف. فيه سكون ابل لانكلينومتر. لانكلينومتر يعطيك لانكلينيزون تاع اللوطو تاعك. هذه سطر الاول. سطر الزوج لا لين دو هذه. دونك هنا نبداو من الاداك. هذه الاداك كي تخدمها تافيشي لك في الطابلو دبور شحال من الكيلومتر في الليطره، ولا العكس شحال تكونسومي من الليطره في 100 كيلومتر. هذه الاداك بون ماهيش انستالي. هذه لازم نخدمو بالدي دي تي فور اول باللوجيسيال، ولازم لها انترفاس تاع الاو دي بي دو هذاك. فوالا هنايا تافيشي لا طومبيراتور اسكو تافيشيها اون دوغري سلسيوس ولا اون دوغري فهرنهايت. الار هنا اكتيف. هنايا الكليما لي زانفورماسيون تاع كليماتيزور. دونك هنايا تاكتيفيهم وديزاكتيفيهم. كي تشعل الكليما يكتب لك هنايا ار اكتيفي. كي تزيد في الفونتيلاتور كيفاش تنقص الطومبيراتور تزيد تنقص تافيشي لك هنا في الميديا ناف. هذه الاخر او ان جي انجين. هذه بي في ام. هذه سي لا بواط دو فيتاس. بواط دو فيتاس كاين دو موديل، بواط دو فيتاس مانيوال، بواط دو فيتاس اوتوماتيك. اللي يوقات فيها بواط دو فيتاس مانيوال دونك سي بي في ام. عندنا ايكو. هذا لو مود ايكونومي. دونك هنايا ايكونومي دو كونسوماسيون كذا، ايميسيون دي غاز وكذا كذا. دونك هنا الى اكتيفي يخرج لك هذيك الخضراء هذيك الاخرى، يعطيك لا كونديت تاعك كيفاش دايره، اسكو راهي ايكونوميك ولا لا، ويعطيك لي كونساي كيفاش ديرها ايكونوميك. فوالا ال اش دي. هذه ال اش دي هنايا اسكو لو فولون اي تا غوش ولا ا دروات. دونك حنا عندنا في الجزائر سي ا غوش. هايله ال اش دي ديرها بي اش دي. فوالا بهايد. من بعد عندنا اللودنس. هذه اللودنس تاع الصون في الميديا ناف. دونك هنايا اكتيفيه دي اكتيفي ولا ديزاكتيفي. ار او اس. هذه ار او اس سي ديماراج دي موتور ا ديستونس. ما عندناش حنا في الكليوكات، راني دايرها اوف. عندنا اها. هذه لا فونكسيون ملتي ميديا. هذه سي اون ابليكاسيون. وراهي هذه سي اون ابليكاسيون انا ماكتيفيها سيتها خطره. لاكتيفاسيون هذه سي اون ابليكاسيون اندرويد تانستاليها في التليفون تاعك اندرويد، وتاكتيفيها هنا كيما يدير اون هنايا. تولي تسمع لي شان راديو سور لو نت باغ انترنت. تكون مكونيكتي ب 3 جي ولا ب 4 جي. تكون الاخر التليفون تاعك مكونيكتي، وتلينكي التليفون تاعك مع الميديا ناف بالبلوتوث، ويخرج لك منيو جديد في الميديا ناف مع البلوتوث وكذا، والفلاش ديسك يخرج لك الاها هذا. دونك كاين كلكو ستاسيون بار ديفو، ولا تروح في الكونت تاعك هذا تاع الاها كي تكريه. تقدر تزيد دي شان راديو في ال في الاها هذه تاعك. دونك البوز هذه سي الكاليتي تاع الصون في الكليوكات. ما عندناش ماهيش انستالي هذا لوبسيون هذه. راني نديرها اوف. ويك. هذه ويك اون. هذه ويك سي ليكرون دي في تاع الميديا ناف. كي تجيك الساعه وكحل ليكرون كحل، هذاك هو ليكرون دي في. فوالا هذه تقدر ديرها اون ولا اوف. دونك هنايا كي ديرها اون هنايا يجيك ايكرون دي في تاع الساعه اللي لورلوج. وكي ديرها اوف هنايا كي تدير كونتاكت تاع كي دير كونتاكت ولا تنوض يجيك ديريكتومون في لا ديرنيير ستاسيون ولا ديرنيير اوبسيون لافيشاج اللي كنت فيه. هذا بور لو دوزيام لا دوزيام لين. لا تروازيام لين ستار الثالث. هذه هنايا هذه كاع كيما راهي تخص لا لين دو غيداج. لا لين دو غيداج تاع الكاميرا. كاميرا كي دير المشاريع تافيشي لك هذوك الخطوطه حمرين صفرين خضرين باش تورينتيك في المارشايا. هادو كاع كيما راهم. دونك هنا الماب كود.
الكود تاع لاكارت سي دي زد الجيري، حنا رانا في الجزائر سي دي زد. عندنا هادو كاع، دونك تختار كل وحده وعندها على حسب لا مارك تاعها. باغ اكزومبل كيما هادو 5 الاولى 1 2 3 4 5 من او حتى ل 12 هادو سي دي زوبسيون بور داسيا لوغان. ميم هادي تانيك وين راح تشوف 1 2 3 4 5 حتى ل 12. دونك عندي 13 سي رونو ماستر، 14 هنايا سي رونو ترافيك 3، 15 سي رونو ترافيك 3 سي لا ميم شوز كيف. دونك هنايا هادي فاز 1 هادي فاز 2 بي اش 2، يعني القديم والانسيون موديل والنوفو موديل. دونك عندي هنايا 16 و 17 و 18. 16 هادي سي رونو كويد هادي تدور بزاف في الهند، هادي الرونو الصغيره هذيك كويد. واحد العام كانوا دخلوا الجزائر من بعد ما كان والو. دونك عندنا 17 هذه ار في سي رير فيو كاميرا وحده تاع المشاريع، ولا ان في سي ملتي فيو كاميرا، دونك بليزيور كاميرا اللي يكونوا عندك. دونك 17 و 18 هذو تانيك الاخر. نزيدو تانيك في لالين الرابعه توجور في لا لين دو غيداج، هذو كيف كيما لا لين 3. دونك عندنا اش جي دي هذه ار في سي. دونك هنايا هذه تقدر دير افيك لين دو غيداج ولا سون لين دو غيداج. كي هادو هنايا حنا نديرهم افيك لين دو غيداج، الخطوطه هذوك اللي خرجوا. بون عندنا هذه 00 النون تخرج لك كحله، ولا 100. دونك هنايا الان هذه سي بور رونو كابتور. هذه عندنا هنايا هذه سي بور كليوكات، هذه سي بور كليوكات سبور. عندي داسيا دوستر هذه. عندي هنا رونو كابتور تانيك كليوكات هنايا كليوكات سبور. دونك انا نمشي كيف يا جماعه، هذه وهذه مشي كيف سي با لا ميم شوز. دونك كاين وحده اللي لين هادو كيجو خط مستقيم، كاين اللي يجو كوربي، كاين اللي يجو اوفال. دونك كلها لي موديل، كاين 3 موديل بليطو. دونك كل واحد شي يختار لي موديل. فوالا رانا هنا في السات هذه. دونك نروحو للويت، هذه سي كابتور تانيك. هذه داسيا لوغان، وعندي رونو ميغان ورونو كاجار كونغو وداسيا لوغان ونعاودو نرجعو في السطر الثالث كيما هدرنا الساعه. هادو قاع الاخرين. هذا فيما يخص لا لين نيميرو 4. لا لين نيميرو 5 1 2 3 4 5 هذه لا لين نيميرو 5 هذه خاصه بالراديو داب ديجيتال اوديو برودكاستينغ. هذه بور شاك بيي. دونك هذا الاولى البوطون الاول هذا يعطيك الريفيرونس تاع الميديا ناف، ريفيرونس رونو بيان سور. هذا كي تقدر تدخلها في الانترنت يعطيك يخرج لك التصويره تاع الميديا ناف. دونك هذا الريفيرونس تاعه. بون عندنا دونك هنا لي فريكونس هادو كاع سي دي فريكونس دو شاك على حسب شاك بيي ولا شاك ريجيون، يعني لوروب دو ليست، لوروب دو سونتر، لوروب دو لويست، لافريك، النور تاع لافريك كذا فيها بزاف. وعلى حسب شاك فواتور تاعك اسكو رونو كابتير ولا داسيا ولا كليوكات ولا. دونك على حسب تاعك الموديل. فوالا هذه كاع سي بور لا لين نيميرو 5. لا لين نيميرو 6 هذه بور لي راديو اف ام بور شاك بيي تانيك كيف. دونك هذه الداب هذه راديو نورمال. دونك هنايا اي ال سي 3 هذا ولا دي فوا تيبو اي ال سي 2 هذه 0 الفيرسيون هذا. دونك هنايا كيما حنا عندنا الميديا ناف نورمال اللي هو هذا، وكاين ستيل سبور هذيك اللي عندهم الرالينك. تكتب هنا تخرج لكم الرالينك هنايا. دونك لا كونفيغوراسيون تاع الراديو هنايا على حساب اسكو سي رونو ولا سي داسيا. هذه ام 0 سي داسيا كاع، والام 1 سي رونو. ام 1 هادو سي رونو. دونك على حساب تانيك لا ريجيون اسكو لامريك ولا لوروب ولا لوروب دو ليست ولا لوروب دو الويست كاع كيما راهي هنايا حتى لهنا. دونك حنايا رانا هنايا سي عربيه، رانا الجزائر سي عند العربيه. فوالا لا لين 7 هذه لا لين 7 ما قبل الاخيره. دونك هنايا سي
لا لين 7 هذه هنايا. بون عندنا هذه الاولى، هذه نون ريكوني ما على بالناش واش دير. هذه بات هذه سبيد هذه تانيك ما على بالناش واش دير. هذه تاني ما على بالناش واش دير. فوالا دونك في هذه لابارتي هنايا رونو، هذا سي اللوغو ديماراج تاع الميديا ناف. دونك اللي عنده رونو تخرج له رونو هنا، اللي عنده داسيا تخرج له داسيا. رونو فيها رونو نورمال ورونو سبور لوغو احمر ولوغو زرق. دونك عندك الاوبيل، عندك لي مارك الاخرين كاع راهم هنايا. دونك هنايا تبدل كيما راك تشوف، هما لا داسيا، نيسان، رونو تراك، فيات. فوالا تبدل هنايا على حساب لا مارك تاعك ولا على حساب اللوغو اللي راك باغي ديره. دونك عندنا تي ام سي ترافيك ميساج شانل. هذه لاشين دو لا سيركولاسيون كي تكون في الطريق. دونك هنا كي تكون في الطريق وتجيك دونك تكون حاجه سيركولاسيون لا اكسيدون. دونك هنايا في لي بي بالجزائر حنا ما عندناش، في لي زوتر بي كاينين. دونك يرسلوا لك ان ميساج راديو يقول لك بلي الطريق الفلانيه راهي مبلعه، ولا الطريق الفلانيه بلوكيه، ولا من كاش حاجه صرات في الاخر. هذه تي ام سي. دونك انا مالغري سا نديرها اون. كول، هذه تختار الانترفاس لا كولور تاع الميديا ناف. دونك ام 0 سي داسيا و ام 1 سي رونو. انا ندير ام 0 ندير تاع داسيا زرق شباب خير من الاخر جاي في المارون، كرهت منه. بون عندنا هادو البوطون ساوند، هذه اس ان دي ساوند اون. هذه ساوند اون هذه يا جماعه هذه خاصه بالفوليوم تاع الرادار دو ريكول. دونك هنايا الفوليوم تاع الرادار دو ريكول هذه هنايا نتوما تلقاوها اوف. دونك كيفاش تبغي تاكتيفي الصون تاع الرادار دو ريكول في لي باف، ماشي في الباف تاعو الصغير داك اللي راه تحت الفولون، ولا في الواطه جديد كليو كارت جديد 2018 2019 راه في الرول في الكوفر. ولا هذيك تاع لو بيب الصغير هذاك. دونك كي تاكتيفي هذه ديرها اون يولي تسمع البيب تاع المشارير، تسمعها في لي باف تاع البيبان الرواله هذه. فوالا دونك عندنا اش ام اي. هذه اش ام اي هذه تاع الكاباري تاع الرادار دو ريكيل. كي تدير الماشاغيا يافيشي لك هنا لوطو صغيره، ويافيشي لك ديك الخطوط الصفرين خضرين وحمرين. فوالا دونك هذا تبغي تاكتيفي تبغي ديزاكتيفي. انا نديزاكتيفيه باسكو عندي كاميرا دو ريكول، نبغي الكاميرا تافيشي لي اون بلان ايكرون. سي با لا بين باش دير لي تقطع لي نص منا كاميرا ومنا الكاباري هذاك تاع المارشاغيا واللي تري هذوك نديرها اوف. دونك سبيكر هذه كيما قلت لكم باش تسمع لو سون تاع لو بيب هذاك في لي باف. دونك راني نديرها فرونت ورير، يعني افون يا اريير، وما فيهاش في الافون باسكو فيها غير في لي باف اريير هذيك الرير تسمع الاخر. وهذيك تاكتيفيهم كاين واحد لي زوبسيون يزادوا في الميديا ناف في لو سيستيم. تقدر تبدل المود تاع لو بيب والفوليوم، تزيد في الفوليوم وتنقص في الفوليوم. ميوت هذه ميوت 5 حنا عندنا ديزاكتيفيا، كاين اللي فيهم اكتيفيا. هذه ميوت ديزاكتيفي لو سون تاع الرادار هذاك تاعو دوريجين، هذاك لو باف الصغير اللي جاي في لامال في الكفر. دونك ديزاكتيفي وتخلي غير هادو يخدموا. فوالا هذه بور لا لين 7. لا لين لا ديرنيير لين السطر الاخير هذه اللي شويه جماعه صعيبه حرجوا روحكم فيها. دونك كي نوصل لها هنايا ولينا صفق. دونك قادر نضرب كاش بوطون غلطان نعشي محبس بلوكي الميديا ناف تاعي. دونك عندي دي اس سي كونفيغ. هذه دي اس سي كونفيغ هذه سي لا سوفغارد دي موديفيكاسيون. كاش ما ندير موديفيكاسيون ولا حاجه دونك ندركها ونقعد نقارع. يقعد واحد 20 سكوند 30 سكوند يطفى الميديا ناف يعاود يشعل الروح باش يابليكي لي ديرنيير موديفيكاسيون اللي درتهم في المنيو هذا. كاين اللي يطفي منا من البوطون هذه ويخلي حتى الكورون كاع تكوبا، ولا يروح يحبس اللوطو يروح يعاود يولي واحد 20 مينوت ل 4 ساعه يسيب لي موديفيكاسيون. دونك هذه دي اس سي كونفيغ. هذه بور الميديا ناف ايفو. الميديا ناف 2 ميديا ناف 3 كاين روزيت. هذيك روزيت كونفيغ على حسب لي فيرسيون تبدل. في الميديا 9 و8 و7 كاين دي اس سي كونفيغ. في الفيرسيون 10 وكاع كاينه روزيت هذيك كي دروكها يتابليكاو لي موديفيكاسيون اللي كاين. كلير فيرجين يا جماعه هذه سي با بان بات توشوها. كلير فيرجين و كلير كونفيغ هذه
هادو زوج، هادو غير دير عليهم سكوتش ولا حاجه، ما تتخرج فيهم. اتونسيون اتونسيون اتونسيون. دونك هنا هادوك كي تدركها يخرج لك ميساج كونيكت ديالك تول، كش راك فورماتيت كاع الميديا ناف تاعك. تدي عند كاش واحد ريباراتور ولا مش عارف انايا اللي يخدموا الدياغنوستيك، يعاود يبروغرامي لك الميموار تاع الميديا ناف هذا، الويندوز تاعو سي الويندوز سي او كذا. فوالا هادو سي با لابان قلنا باش نخربوا فيهم يا جماعه. هادي بون هادي دوزا كاين دو دي كاين دوزا هادي فونكسيون نون ريكوني، ماناش عارفين شادير. زيد دونك ار في سي، هذه ار في سي كاين زوج. دونك هذه سي لا كوموندو فولون، كيفاش تختار الكوموندو فولون. دونك هذا سي با لابان، سي بار ديفو ممكن تخربوا فيهم، سي با لابان. السطر الاول قلت لكم يا جماعه ما تخربوش كاع فيهم خلاص. دونك لو تيب تاع الكوموندو فولون، دونك تختار. حنايا عندنا هذه دو الان كاين دروات و غوش وكذا. دونك هادو تختارهم، راهم كونفيغوري، سي با لابان باش نخربوا فيهم. داب ريزيت هذا ديجيتال اوديو برودكاستين هذيك. دونك الموديل هذا ما كاش في الرونو، ما كاش في الكليوكات، حنا ما عندناش هذا الداب. الموديل تاعو ماشي انستالي، دونك هنايا ما يخدمش عندنا هنا في الجزائر. فوالا هذا واش كاين في الميديا ناف. كاع لي بوطون راني كاع شرحتهم لكم، كاع درتلهم ليكسبليكاسيون بريف. والبروشان فيديو راكم نبداو نشوفوا اوبسيون بار اوبسيون، كل خطره ندير لكم اوبسيون نشوفوا كيفاش ناكتيفو ديزاكتيفو لي اوبسيون ولا نبدلو في لي اوبسيون. وبارك الله فيكم على المتابعه. وجماعه سيل بلي ابوني في لاشين يوتيوب هذه تاعكم، ماشي تاعي انايا، هذه سي غراس افو. وكثروا لنا لي جيم، الله يخليكم، والسلام عليكم.